des exercices حول les opérations sur les nombres entiers et décimaux. يعني العمليات على عمليات على الأعداد العشرية والصحيحة الطبيعية. إذا هنا شنو كنلاحظوا؟ عندنا الموان بلوس موان، يعني ملي كيكون عندنا لاديسيون إلى سوستراكسيون هي عملية الطرح، واديسيون هي عملية الجمع. ملي كيكون عندي جوج هكا كنمشي دو غوش ادغوات، يعني بالترتيب. اذا الرقم الاولاني مع الثاني، اذا نحسبوا 315 موان 14 نحسبوها غتعطينا 301. 315 ناقص 14 اتغال 301. دابا كنحط الارقام اللي باقي ليا زائد 5 بلس 2 موان 7. من بعد سطر موالي كنحسب عاوتاني 301 بلس 5 اتغال 306، ونكمل نكتب الارقام اللي باقيين ما ننساهمش. 306 plus 2 égale 308، ونكمل الرقم اللي باقي لي. 308 moins 7 égale 301. بالترتيب، اللي كيكون عندنا الناقص والزائد مجموعين بالترتيب. كذلك بالنسبة تل multiplication et la division. ناخذ مثال آخر. B 50 divisé par 4 fois 7. هنا كيف كتلاحظوا أنهم مجموعين غير division و multiplication، نفس الريغل ديال 1. إذا كنمشي دو غوش à droite، مادام ما كاينش هنايا بلس ولا الموان كنمشي دو غوش à droite بالترتيب. 50 divisé par 4 est égal 12,5. ونكتب الرقم اللي باقي لي. جينا 12,5 fois 7 87,5. دائما إذا كان عندي الناقص والزائد عندي في اوبيراسيون كنغادا بالترتيب، الرقم الاول مع الثاني، عاوتاني نمشي هذاك الشيء اللي خرج ليا مع الرقم الثالث وانا غادا. كذلك بالنسبه ملي كيكون عندي قسمه والضرب division et la multiplication كنمشي de gauche à droite. نمشو مثال آخر exemple. C égale 112 moins 14 plus 2,3. كنلاحظوا كاين الموان والبلوس، يعني القاعده دو غوش ا دروات بالترتيب كيف درت مع égale 112 moins 14 égale 98. ونكمل الرقم اللي محطوط. 98 plus 2,3 égale 100,3. لقيت شي بعض التلاميذ يعرفوش كيفاش يحطوا عملية الأعداد العشرية. نحط لي نومبر ديسيمو هما الأعداد العشرية. إذا نكتب 98 plus 2,3. هنا هذا هي لا بارتي اونتي، العدد الصحيح من بعد الفاصله هو تسمى الجزء العشري. هنا اللي كنديرو الزائد كنديرو صفر كنعمرو بلايص خاويين. اذا صفر زائد 3
3 كنهود الفاصلة فيرغول 8 بلس 2 تيغال 10 كنكتب صفر ونحتفظ بواحد 9 بلس A est égal 10 هيا 100,3 نمشيو مثال آخر un autre exemple D égale 25 plus 3 fois 4,2 moins 9 fois 0,6 هنا اش كنلاحظوا في الاشارات لي سين بلس فوا موان فوا. اذا هنا عندي الضرب والزائد والناقص. شنو كيسبق هنا؟ شكون اللي كيغلب انه خصو يتحسب هو الاول؟ هو الضرب. اذا كنشوفوا الارقام اللي لاصقه على علامه في. اذا هنا عندي الضرب ها هما الارقام 3 و4.2 وعندي واحد اخرين على فيه هنايا 9 و0.6. اذا هادو يتحسبوا هما الاولين، ولكن اللي نجي نكتب هنا نخلي كل حاجه في بلاصتها. 25 ما نقيسهاش 25 نكتب السين الاشاره بلس غنحسب 3 فوا 4.2. اللي ما كيعرفش يحسب الاعداد العشريه عندي 4.2 في 3 هادي. في الضرب ماشي مشكل نكتبو بارتي اونتي هكا ماشي بحال بلس ولا الموان. اذا 3 فوا 2 = 6 3 فوا 4 12. كيفاش كنحطوا هاد الفاصله؟ هاد الفاصله شحال عندي من رقم مورا الفاصله؟ واحد. كنجي هنا وكندير واحد صافي وكندير فيرغول هي 12.6. اذا هادي كتساوي لنا 12.6. نجي هنا نكتب الاشاره ناقص باش ما ننساهاش ونحسب 9 فوا 0.6 ولا 9 في 0.6. كيف درت لهادي غتحسب حتى هادي غتخرج لنا 5,4 جينا est égal 25 زائد هنايا شنو كيبان لكم؟ بلس او الموان، يعني بقى لي البلس والموان كيجيو مع بعضياتهم، يعني غنبقى غادا دو غوش ا دوات بالترتيب. يعني 25 زائد 12.6 كتساوي لنا 37.6. ونكمل الرقم اللي باقي ما قصتوش، باقي ما تحسبش ضروري. عاد نجي السطر الاخر ونحسب 37.6 moins 5,4. نحسب الناقص ديالها. هنا اللي كنبغي ندير الناقص كنحط 37.6 موان شوف 5 تحت من الوحدات لي زونيتي تحت لي زونيتي الفاصله تحت الفاصله 4 وندير عمليه الناقص 6 موان 4 est égal 2. كنهود لا فيرغول 7 موان 5 2 ونعود 3 égale 32,2.